لكل شي بهالدنيا أصل وحكاية، حتى المقطوفاية. المقطوفاية مفرد قطايف، وقصتها قصة محشية جوز أو قشطة. القطايف يا جماعة أكلة حلو مفيدة كتير ومحترمة كتير. الدليل قالوا إنها كانت حلوى الأمراء والشعراء بالعصر الأموي، من وقتها كانت high class. وقالوا إن الفاطميين هن أصحاب براءة اختراع القطايف. بعدين إجوا العباسيين وقالوا لا، بعده نحن اللي اخترعنا القطايف. بعدين اجوا المماليك وقالوا إنه لا، نحن اللي اخترعنا القطايف، وعملوا منافسة بين الحلونجية. وإجا واحد منهم وشمر عن عضلاته واخترع فطيرة وحشاها مكسرات وجوز وقشطة وسكر حتى يقطفوها للضيوف. من وقتها سموها القطايف. كأنه ما ضل حدا بالعالم ما اخترع القطايف. اللي بيهمنا إنه هذا هو الاختراع يا أما بلا، مو الذرة. واللي بيهمنا أكتر إنه الحمد لله إنه القطايف موجودة بحياتنا. صحة وهنا.